النار، شعل النار، لا تزيد الشيشة، قاعدة حلوة من الكبار. يا ضحكة والحشيشة وكل حلقة تشعل النار، لا تزيد الشيشة قاعدة حلوة من الكبار. نحبو كي تتقلب خيمة يبكي ولي الطار، تتعب ولا تطرطر. يا ونلعبوا لك على ال moral، حبوك كي تتقلق خيمة يبكي ولي الطار، تتعب ولا تتطرطر. يا كينا بيجي بالنار بالمعانا، حلها السنين في عقلك تما تلقانا. يا بيجي بالنار بالمعانا، حلها السنين في عقلك تما تلقانا. يا خيسين بيجيك فنان يهبل معانا، حلها بسنيك في عقلك ديما تلقانا. وفي خيمتين بيجيك معانا، حلها بسنيك في عقلك ديما تلقانا. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم، على سلامتكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم. معنا الفنان المتألق دائما تشوفوه في الافلام و les sitcoms، مباركي زواوي. خويا واش راك؟ لاباس خويا الحمد لله. حاضر معنا مستر ابي. مساء الخير عليكم. رانا في حومتكم. راكم عندي خويا. واش راك خويا؟ والله très bien، ربي يهنيك. والله الحمد لله très bien. نبداو directement مع ياسمين ومع الشيخ مباركي زواوي، تفضلي. مساء الخير، مرحبا بك معنا. الله يسلمك. كنت تقدر تقول لنا وشنو هما les succès تاعك اللي تعرفت بهم واللي حبوك بهم الشعب الجزائري، وكيفاش عشت هذوك؟ Bon، le succès تاعي اللي شعت به هو الشواف الشيخ القرشي. C'était en 2006، هذاك اللي كان c'est-à-dire كان اكثر رواج، كان هو اللي تباع بزاف، c'était الشواف. وموراه؟ مور شواف bon خدمت مع مصطفى بلا حدود، خدمنا الفيرما وخدمنا انت بويا وانا ولدك اللي تاني داروا jardinier. Jardinier هذا ولا شنو؟ شنو؟ Jardinier قال خدمنا الفيرما. فيرما c'était un film اخي العزيز. انا حسبت لي خدم jardinier ولا لا لا، بكري ملي كنت صغير خدمت شوية jardin. لا لا، خدمت الفيرما، انا حسبت لي شغل تقلم الشجر و هي دروك شا قدمت، قالت ممثل. ما كونسونطريتش ما معليش معليش. مستر ابي قالوا لي عندك une grande tournée يتسنى فيك من طرف وزارة الشباب والشباب مع وزير الشباب اللي راح تدوروا un peu partout. في درنا في 25 ولاية وزدنا 23 ولاية. 23 ولاية راح تروحوها؟ C'est bon، فريناها، رانا دوكا سما رانا 48 ولاية، سما نقدر نقول درت 48 ولاية. اللي ما يعرفش مستر ابي، مستر ابي c'est un rappeur اللي à chaque fois الراب تاعو chaque fois يدير حاله ويدير ال buzz في الانترنت، toujours دير في الانترنت les vidéos تاعك ويلقاو رواج. Bien sûr يا واش غنى كاع هو؟ معليش سؤال، واش غنيت كامل مستر ابي؟ بارك الله فيك على السؤال. غنيت نعرفو parce que انا ما نعرفوش هكذا. معليش معليش ماشي مشكل. غنيت مع بلال الصغير. الالبوم تاعي كان La Puissance، واسمه La Puissance. خرج des clips et cetera، ومازال انا نتعلموا يا D'accord OK. وكاين كليب تاعك في الانترنت؟ Je pense لو كان si شوف يا خويا، دير مستر ابي، دير يوتيوب، شوف، ça se peut يعجبك الكليب تاعي، ça se peut ما يعجبكش. عندك اي سؤال مستر ابي؟ لا، اذا عندك سؤال تفضل خو، ماشي مشكل. ما حبيت نعرف علاه spécialement مستر ابي، est-ce que كان عندك car كنت تخدم Alger بومرداس ولا شغل؟ Alger بومرداس يا خويا، الا خدمت car Alger بومرداس على على حسب باش تسمي زعما شغل la ligne تاعك. وراه تما هذا طناس ولا زعما كيفاه؟ ما فهمتش. انا حبيت نسقسيك وش بيه Normal des questions حبيت نعرفهم يا خو. ماشي سيت كوم هذا تضحك الناس في رمضان، تحب تضحك الناس ما تضحكش الناس. كيف Alger بومرداس؟ بصح انت كي تشوف فيها داير plaque car. قلت لي c'est une émission تاع قصره. قصره قصره. لا لا، انا اسمح لي، كلامك كبير. انا تشوفني كل يوم صاحبك ما كنقصر معاك. Non، c'est la première fois شفتك. سلفت عندي دراهم، سلفت عندك دراهم، درنا affaire. لا الاولى ما تهضرش معايا هكا، عيب ثاني. حبيت اخويا مبارك اسمح لي، كيفاش جاتك في راسك؟ عليك مخلوع هكا، عندك الخلعة. عندي له تراك وحكمني له تراك. ايه معليش، ما خليه انت سقسي، انتيك سقسي، poser des questions ملاح. عباك باللي كل مرة عندنا اشهار اللي لازم يديروا الضيف تاعنا، لو كان يقترحوا عليك دير spot تاع شامبوان فريزي. شامبوان فريزي. بصح هذا لازم يكون واحد حطه. ولا publicité يكون واحد شباب ماشي. ولا ماشي شباب مستر ابي بتقع. ماشي مش شغل. بصح كيفاش انا نقولوا ليه وكيفاش حط ماشي ما حط. تقصش راسك، même لو كان نديرها صح، انا فرطاس ما عنديش شعر، شغل ما نكاش كيف كلك هذه. وكي تدوش ما تغسلش راسك بشامبوان؟ ما نغسلش كاع، انا jamais غسلت في حياتي، تصدق؟ ما تبانش. استغفر الله. des questions bêtes راهو يبوزي على بالك. فهمت. ما مشي تورنيو يا اخي. انا تورنيو، راهم كاين اربع كاميرات لازم تورنيو. نستناو فيك déjà. انا نستناو فيك باش تقول لهم. انت علاش راكي تعيطي؟ parce que صامت. عباك انت ما اسمكش فرحات normalement، اسمك طاعون. علاه يا صامت انت عبالك. راك تضحك عليا، مع الاول كان يضحك عليا. لا لا والله غير صامت يا اخو، شحال قرعه انت، دوك نقول نخرج لك quatre vérités، والله غير قرعه انت، اقسم بالله غير صامت. ابكي ابكي ولا دبر راسك، ابكي والله العظيم صامت يا اخو قرعه. صباح وانت شوف الناس معياني les caméras مال انت صباح وانت. فاش راك تستحقر بيا يا اخي؟ انت راك تستحقر بيا، نشوف déjà راك تشوف فيا بواحد الخزره شغل تاع انت يا صغير علاه يا اخو علاه؟ صامت. ربي لي كبير يا اخو، ربي لي كبير. سبحان الله. عبد ضعيف، العبد ضعيف. ابي مسحها فيه يا اخو. ها؟ مسحها فيه خوك. ها؟ مسحها فيه. امي يدكي c'est trop يا رحت الهضاري، قتلتني بالجملة الركيكه على بالك، رحت الهضرة مليحة. انت déjà ديك القاعدة تاعك هكذا شغل star sais pas، لو كان ماشي عمر جابك ما نعرفكش اصلا. مستر ابي، كيما مي بارك راح نديرو لك، كاين العلبة تاعنا اللي فيها كل مرة رسائل، في الرسائل هذوك كاين اعمال، في الاعمال هذوك راح تحاول دير العمل هذاك والعمل نشوفوا est-ce que تقدر ديرو ولا لا لا. أه؟ صح. اعطيني ورقة من الاوراق هذه، اعطيني واحدة. الو. c'est bon، بارك الله فيك. شكرا. واش دخلك؟ واش دخلك؟ رجلي هادي الاخر نيفك انت رجلك، واش فيكم هكذايا؟ ما قدرتلوش ما قدرتلوش، خلاص خلاص. عليها هيك. ما قدرتش ما قدرتش. مازال كاين la rubrique، حط رجليك انت وش بيك؟ اسمع السيد قدامك. ما فهمتش، جاني الضحك parce que ماني حاسه في روحي شغل ما ريح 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 ريح، c'est bon ريح. تاتون تاتون. شربت ولا شربت؟ هيا هيا. eh ben كيما قلت لك انا جبنا الورقة تاعك، واش تقول ورقة؟ هذا واش خيرتوا لهم هنا. la boîte راح تلعب واحد واعرة بصح هذه شوية. متشرد. متشرد. اه. تضحك على السيد. علاش هو كيضحك عليا؟ كان يضحك عليا من قبل ما هضرتش معاه. خوف قلبي بكيت على بيبه على بالك. تعرف غير انا ما هضرتش معاه، تهضر معايا غير انايا. بزاف اقسم بالله لا بزاف. علاش تحكرني؟ واش درت لك عمار؟ واش درت لك يا اخو؟ واش درت لك؟ هذا شكون يعيط لهم هاد الزوج؟ شكون يعيط لهم؟ ها؟ شكون يعيط لهم؟ انا جيت وحدي ما عيطوليش. صح جيت وحدك. علاش جا وحده هدايا؟ ماشي كيما normalement هذا ديروه برا ياكل كاوكاو ويشرب لاتاي. علاش هادي؟ حاشا شادي، علاه انا قلت لك شادي؟ اسمه هذا؟ هذا السيد الف با. الف با. مستر ابي. مستر ابي. هذا السيد الف با. هذا هو اسمه. السيد الف با. انا نهضر sérieusement، اسمه مستر ابي. شكون جابه؟ عمار الشندالي. وانت واش درت له؟ caméra cachée. يا عم لا لا شندالي يا اخو زوج زوج. انا ثاني كنت رايح، كنت رايح من بعد درت. بعد بعد بعد. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، مستر ابي caméra cachée. هيا زهر، صحة رمضانكم، صحة فطوركم. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، مستر ابي caméra cachée عاود طيحني pour la deuxième fois. زيد واحد. صحة بابا. زيد واحد. يعطيكم خويا صحة رمضانكم وصحة فطوركم.